في هاد ليكزومبل غنحاولو نجربو كيفاش نيكزيكيوتيو روكيت دانسيرسيون علاش على كيما نتابعو هنايا عندنا النيميرو راه اوتوماتيك ياك. دونك غنديرو اون روكيت دانسيرسيون، ولكن لا روكيت ما نخدموهاش على لي شون عاديين، نخدموها باغ اكزومبل على كيفاش نتعاملو مع التيب دات وكيفاش نتعاملو مع التيب اور وكيفاش. دونك هاد لي تيب هادو جداد مونيتير كيفاش نتعاملو مع هادشي هذا. دونك هاد لا فيرسيون ديال اكسس كيديروا لنا واحد ليكزيجونس سوبليمونتير. دونك غنمشيو نديرو كريي، غنمشي ندير له كرياسيون دو ريكيت، غنجربو انسيرسيون. دونك الطريقه باش نتعامل كاينين بزاف ديال لي طاب هنا فيهم لا دات. دونك رونديفو فيها الماكسيموم ديال لي شون. دونك غنمشي نخدم على رونديفو لان فيها بزاف. فيها مود سكوير، غنجرب ندير انسيرت انتو. ديما لا روكيت انسيرسيون كتبدا بانسيرت انتو. غنحدد له السميه ديال لا طاب اللي باغي نخدم عليها، لا طابل رونديفو انتو رونديفو هي ها. وكنديرو موراها لي فالور، هاهي فاليوز لي فالور، ونديرو لي فالور اللي بغينا. انسيرت انتو رونديفو نديرو لي فالور، انسيرت انتو لي فالور. دابا اول فالور راها اوتو انكريمونت، واللي كان عندنا متعارف هو اوتو انكريمونت كنا كنديرو فيه زيرو. هادي هي الحاجه اللي متعارفه. اوتو انكريمونت كنديرو زيرو، هو لراسو كيمشي كياخد فالور كيبقى. يعني الا كان حابس باغ اكزومبل في لاطابل رونديفو حابس في الرونديفو رقم 11، هو لراسو كيولي كيدير 12. هادشي اللي متعارف. دونك هنا هيا زيرو. غندوزو لاكولون الثاني. لاكولون الثاني هو لا دات. لا دات عندنا اول حاجه خصني نشوف الفورما ديال لا دات هنايا، هي 4 بحال هكا. غنمشي كيما هي نقبطها ونحطها هنا. مي لا دات جوج حاجات، يا اما غنلقى ان خصني ندير دياز قبل منها على حساب لا فيرسيون دياز، ولا خصني ندير لي كود. دونك غنجربو لي كود لان في التالي ولا الاغلبيه بلي كود. نديرو التجربه ديالها. موراها عندنا لور. لور 6 هكا غنديرها هنايا كونترول في. موراها عندنا ايتا. ايتا نديرولو راه كيريسبكتي لور، زعما كيريسبكتي الوقت. ريسبكت. موراها تيب ندير زعما كونسلطاسيون ولا شنو هي. اي ابخي فيرغول رونديفو اي دي باسيون. اي دي باسيون بيان سور خصني ندير شي ايدونتيفون د باسيون لان سينون سا دي باسيون ما تجيش. مي هو بويسك نيميريك يعني ممكن كل يا اما نديرلو لي كود وندير 3 هكا، ولا ما نديرش لي كود لانه نيميريك بحال بحال. ولكن خصنا لابد ندير شي ايدونتيفون ديال شي باسيون اللي كاين. غنمشي للغونديفو عاوتاني. عندنا بري. البري ندير فالور هكا فيرغول موراها. يعني مونيتور ماشي ما نديروش العمله، هو راسو كياخد العمله باغ ديفو اللي كاينه في السيستم. موراها ليدونتيفون ديال لاسيستون. ايدونتيفون ديال لاسيستون غندير سعود هاي ونفهم. دونك انسيت انتو رونديفو فاليوز. دونك نقبط هاد لا روكيت هادي كما هي، ونشنو نديرها نيكزيكوتيها. وقال لي vous allez ajouter un seul ligne. كليك على اوكي. نرجع لا طابل رونديفو مود. ديجا هي مفتوحه يعني نفيرميها باش نشوف الريزولتا ديالها. فيرم. عاد نكليك على رونديفو. دونك شنو جاني؟ هو جاني 4/10/2020 11 اوتوماتيكمون جات نونيم رونديفو لي زور. يعني ليطا كونسلطاسيون اللي درنا هي اللي التاليه. ها هي تابعوا معايا، ماشي هي اللي التاليه، ها هي التاليه. ما دارهاش اوتو انكريمون، دارها زيرو. ديك لا فالور اللي عطيتو حطها لي هنا. وإلا هي تعودنا في لي لونغاج واحد اخرين، يعني نقدروا نكونوا خدامين باغ اكزومبل ماي اس كيو ال، ولا نقدروا خدامين اس كيو ال سيرفر، ولا بزاف ديال لي سيستيم جيستيون باز دوني. راه كي راسو كي انكريمونتي، ما كيديرليش هاد زيرو. انا درت له زيرو، هو دار لي زيرو.
هنا في الحالة ديال اكسس راه خاصني هادوك لي شون زيرو ميمكنليش نكتبها راه خاصني نحدد لي كولون منكترش فالور وخاصني نكتب السمية ديال لي كولون اللي غنعمر هذا مغنعمرش رونديفو ار في اي دي غنمشي لهنا نديرلو انسيت انتو رونديفو ونديرلو السمية ديال لاكولون الاول اللي غنعمر بالترتيب اللي كاين بيان سور ماشي الترتيب زعما لابد هادي الاولى هي لا دات وهي الاولى اللي خاصها تكون عندي هنايا وحنا ماشي ندوزو للثانية هاي ندوزو لا روكيت ديالنا هاي كنترول بي هاكا ها هي اطر ندير اف في اطر ها تيب هاو اي دي باسيون هاي فاكي ندوزو لهنايا بري كونسلطاسيون كونترول سي صباح هنايا فيرغول السمية ديال لي كولون كامل اللي غتعمر خصنا نديكيوهم اي دي اسيستون هاي نمشي لهنايا كونترول في دونك هنا نمشيو ندير هكا اي ندوز لكريي اكزيكوتي لا طابل دو رونديفو ديجا اوفيرت يعني ميمكنليش سميتو الا كانت مفتوحة فيرمي نمشي لهنا عاوتاني نمشي اكزيكوتي هذا كريي اكزيكوتي قالي vous allez ajouter un seul ligne نرجع دابا لا طابل رونديفو ديالي دونك انتبهتي هو عطاه واحد ماشي حنا اللي عطينا انا نكزيكوتي هذيك مره واحده اخرى اكزيكوتيها مره واحده دوك هنايا ندير لها باش نشوفوا واش راه كيتانكريمونطا ها هي نمشي لرونديفو فيرمي هادي نفتح رونديفو من جديد عطاه جوج حنا ماشي يعني راه كياخد دي فالور كيتانكريمونطاو راسهم دونك كيبدا ولكن ما عطاش زيرو ميمكنليش منديرلوش منكتبلوش زيرو على اساس انه ملي غنديرو زيرو راه هو غيبقى ماشي اوتو انكريمونط هاديك الكولون ما خصنيش نكتب لا فالور ديالو دوك حنا تاكدنا في هاد لا فيرسيون راهم بلي كود كيدوزو لي دات و لي زور بنفس الطريقه السلام عليكم